بحياتي ما حاكي له على شخص والقرآن، بس هذا متابعينا نصهم شيعة، يعني خلي يحترم متابعينا. هسه ما اريد يحب الحسين، خلي يحترم متابعينا، بس ماكو فايدة، نضرب على الغريب بعد ماكو فايدة.